سلام سلام فتواتن كبرارن أمه العالم تركوه نشانالي بيتساب ببزل خنوو سلامكم بزح ترفيه اللي كبرات حواتي انكو عدما نوشانالي بسلام مزاخم نيلو معانتي فيديو سخون كاني حدش نقار واغا ورقين تايدني هو وسيخدك أنيسو نزل كرينا ياو حوالاوي كعشر في دولار بتعم وسيخوس لازنيهم واقع ورق خلاف كندين هون نزل كرينا سكع فيديو في زعمة تخاتلون شانالي حدش تزخونكم سبسكرايب نبرا زخونكم كعا لايك شير ناقوركم هبرتاتعني لايك شير نتقول لي كعا كابل بينا مسكن كي مالتيو دقع بيتي وي معري إنا واقع ورقي كرنا لو ما عندي ديسمبر 10 شمونتا وي كعا تحساس تشعات يزخون زلو سرنا يزعن حيتي إنها مالتيو رجع بيت وهي معري واقع ورقي خلنا بناي 14 كارنتينا كري 14 كارنت بلهم مع انترنت نحن جرام 15 600 كشية وعينا له زي مالت نايتا ورقي ترى جنزة بتشايا نمن معين الديزاين زي تغيروا مالتيو زي مالت ناي درسي ويك عني ناي كفر مالتيو ناي جزخري كمول زي تريولهم قرصي زدلهم وعينات قرص سريحهم نكوهم واقع زي كاتت نايت هورق واقع بتشايا مالتيو يو 14 كارنت حزي كاب 100% 4-5% بتشايو نزه ورقي مالتيو نا نايزي واقع 15 600 يخون له قازيلنا أدري خاني 15 كارنت يخون 15 كارنت نايوش تعدي واقع نايوش تعد ورقي بنايوش تعد واقع مالتيو نحن تجرام 13 شعت ميتنيو كشية وعيل زلو قصيرنا نريو 16 كارنت يكون 16 كارنت نحن تجرام نايوش تعدي ورقي مالتيو 14 كلتا ميتنيو كشية وعيل زلو مالتيو قصيرنا نريو 17 كارنت يكون 17 كارنت بناي إثيوبيا واقع مالتيو نحن تجرام 15 حدا ميتين كشيات وعينا له بزتوسنا ملكع وسخارينا نيو ولا بزح زقان انت زي كنا حق مزرعة بس شرفي مع رأي وسخان قندومو كافت زحلفة حزي وسخ أرينا نيو مالتيو أتيلنا نريخ عني بعل 10 شمون تكارنت يكون 10 شمون تكارنت نحن تجرام نايوش تعدي ورق مالتيو 16 كشية وعيل زلو زي مالت 10 كارت حزي كابي 8% ناي ورق نسهدنا زلو مالتيو أتيرنا نريخ عني 19 كارنت يكون 10 كارنت بنايوش تعد واقع 16 كشية وعيل زلو سلازي بستوسنا ملكع وسخارينا نهابزي قازيلنا نريو 10 كارنت يكون 10 كارنت بنايوش تعدي واقع مالتي بنا إثيوبيا واقع 17 ميتنيو كشية وعيل زلو بركز بطعم يخبار مالتيونا نايوش تعدي خمزي مثل ورقي أوش تعدلو عبدك جزينا ننزع عشان تلعب في اللي عاد على زلخن كبرات حواتي ورقي عبدك تتجز أيو زمرت نسايش تحدي واقع خنا نايت ورقي نزهنا حادث لزي مزة تخيلكن عبدك مجزعية تجارة ولا نايكساركن جرهم مالتيو سلازي قصيلنا أنريو 20 كلتن كارنتيك خون ياو يقرتا قصيلنا أنريو 21 كارنتيك خون 21 كارنت بنايوش تعد واقع نحن تجرام 10,700 كشية وعيل زلو مالتيو 21 كارنت نحن تجرام 10,700 قصيلنا نريو خاني 20 كلتن كارنتيك خون 20 كلتن كارنت بنايوش تعد واقع نحن تجرام 19
300 እዩ ክሽየጥ ውዒሉ ዘሎ ቀፂልና ንሪኦ ከዓኒ 23 ካረንት ክኸውን ያው መብዛሕትኡ ሰብ ዝገዝኡ 21 ካረንት እና 18 ካረንት እዩ 21 ካረንት ሕዚ ንቀለበት ናይ ቀለበት ናይ ሕፀ ፕሮግራም ክትገብሩ ከለኹም 21 ካረንት መብዛሕትኡ ሰብ ዝጠልዎ እዩ ካብኡ 18 ካረንት ኣብ ውሽጢ ዓዲ ዘሎ ሰብ ናይ ኣንገት ሃብል ወይ ከዓኒ እዚ ናይ ትሪእዎ ኣለኹም ዓይነት ጌጣጌጥ ዝስርሕዎ እዩ ማለት እዩ እና መብዛሕትኡ ዝጥለብ 21 እና 18 እዩ ማለት እዩ ቀፂልና ንሪኦ 22 ካረንት ክኸውን 22 ካረንት ብናይ ውሽጢ ዓዲ 19,300 ክሽየጥ ውዒሉ ዘሎ እዚ ማለት ከባቢ 86 ናይቲ ወርቂ ንፅህና ዘለዎ እዩ ማለት እዩ ምክንያቱም 96% ወርቂ ተኮይኑ 4% ደሞ ካልእ ዓይነት ማዕድን ወይ ከዓ ብረታ ብረት ይሕወስ ኣሎ ማለት እዩ ቀፂልና ንሪኦ ከዓኒ 23 ካረንት ክኸውን 23 ካረንት ብናይ ውሽጢ ዓዲ 20,000 ብቻ እዩ ዝሽየጥ ዘሎ እዚ ማለት 23 ካረንት ማለት 98 ናይቲ ወርቂ ንፅህና እኒሄዎ ማለት እዩ ቀፂልና መጨረሻ ንሪኦ ከዓኒ 24 ካረንት ክኸውን 24 ካረንት ብናይ ውሽጢ ዓዲ ዋጋ 21,000 ክኸውን ከሎ ናይቲ ወርቂ ንፅህና ደሞ 100% 100 ካብ 100 ንፁህ ወርቂ እዩ ማለት እዩ ደቂ ዓበይቲ ወይ ማዕረይ እና ናይ ሎማዓንቲ ናይ ወርቂ ፕሮግራም ከምዚ ይመስል ክብራት ኣሕዋተይ ማለት ዋጋ ወርቂ ከምዚ ይመስል ንስኹም ከ ውሽጢ ዓዲ ወላ ኣብ ደገ ገዛእኹምዎ ተለኢኹም ክንድዚ ብክንድዚ ገዚእና በሉ እና ያው ወርቂ ኣብ ደገ ዘለኸን ኣብ ውሽጢ ዓዲ ኣብ ደገ ምግዛእ ይሕሸና ዝበልክን ሰማይና ምድሪ ኣይራኸብን ኣብ ደገኽን ናይቲ ቅርሺ ብቻ ዘይኮነሲ ናይቲ ወርቂ ንፅህና እውን ኣብ ውሽጢ ዓዲ ኣብ ደገ እዩ ዝሓይሽና ምግዛእ ክንዚ ይተርፍየክን ኣብ ደገ ክንተትገዝኣ ባህሪት እዩ ማለት እዩ ደቂ ዓበይቲ ወይ እና ያው ናይ ሎማዓንቲ ዝነበረ ዋጋ ወርቂ እዚኣ ትመስል ነይራ ሓሳብ ሬታኹም ኣብ ኮሜንት ፃሓፉለይ እስካዕ ቪድዮ ፍፃመ ዝተኸታተልኩምኒ ካብ ልብና መስገንኩ እየ ላይክ ሸር ሰብስክራይብ ምግባር ድማ ከይትርስዑ ንድምፂ ብጣዕሚ ይቅርታ ሕዚ እውን ብድጋሚ ሰዓል ክትሕዘኒ ኢላ እያ ማለት እዩ እና ብጣዕሚ ይቅርታ ንድምፀይ ብጣዕሚ ዝፈትወኩምን ዘኽብረኩምን ሰስናዩ ባይ ባይ